هذه الحلقة مهداة إلى روح الدكتور مصطفى محمود العظيم. إيه علاقة الأبراج بالفلك؟ النهارده الخبير الفلكي هيتكلم عن الأحداث وعن طبعا الكلام ده مش كلام علمي يعني. ده مش علم أصلا، أنت بتقول أسترولوجي، ده مش علم خالص. ما ده إيه بقى؟ البحر والطاقة الحلوة. بس كده. أنا اسمي عمرو عبد الوهاب، أنا رئيس جمعية دكتور مصطفى محمود الفلكية. الحلقة دي مختلفة جدا، خطرة جدا، نهاية العالم، أرماجيدون، بروس ويلز. أكمل؟ لا بتهيألي كفاية قوي كده. عمرو عبد الوهاب، أهلا وسهلا. تعبت كتير لحد ما لقيت حد يكلم معايا في مواضيع أنا أصلا فعلا انترستنج قوي بالنسبة لي ومثيرة جدا بالنسبة لي، وأكيد للمليون ألف حد غيري. ألا وهي علم الفلك. مظبوط. علم غريب وما بيخلصش أكيد. وكانت أكبر مشكلة عندنا في الحلقة دي بقى إن إحنا هنبتدي الحلقة دي منين، لأن إحنا مش عارفين نبتدي منين ونخلص فين. من السماء ولا من الأرض ولا من منين، محدش عارف. ازيك يا عمرو؟ ازيك يا أهلا عمرو؟ وسهلا. أخبارك إيه؟ ازيك كريم؟ كله كويس الحمد لله. أخبار علم الفلك معاك إيه؟ لا ملعلع الحقيقة يعني أحداث كتير وتفاصيل كتير. كله نيازك؟ كله نيازك يعني. وخصوصا الحاجة اللي كل الناس بتتكلم فيها دلوقتي انه امتى النيزك هيخبط الارض. الحقيقة القصة بتاعت النيزك تخبط الارض او انه الحياة تنتهي على كوكب الارض طبعا من الحاجات المنتشرة جدا والناس بتتكلم فيها جدا واللي مخوفة الناس جدا. امتى النيزك هيخبط؟ في نيزك هيخبط في كوكب قرب من الارض هيبتلع الارض. السماء هي بيتنا الكبير، الأرض هي بيتنا الصغير. لك أن تتخيل أنه إحنا عندنا الشمس دي نجم لسه متوسط العمر، لسه نجمة في ريعان شبابها زي ما بنقول، بيدور حواليها 8 كواكب. إحنا كوكب من الكواكب دي جوه جالاكسي أكبر فيها تقريبا 400 مليار نجم. الجالاكسي دي في منها تريليونات الجالاكسيز التانية، مش الميلكي واي جالاكسي بس. فكل يوم في السماء انت عشان تتخيل في جديد. امتى بقى الحياة هتنتهي بانه في نيزك هيخبط؟ لا احنا عايزين نطمن الناس. يوميا في نيازك بتقرب من الارض، يوميا في كوميتس بتقرب من الارض. يوميا هنموت يعني ولا يوميا؟ احتمالية ان احنا ممكن يعني يوميا احنا معرضين للخطر كل يوم بعد الفطار احتمال. دي في اي وقت يعني. التايم او الزمن حاجة نسبية جدا في الكون زي ما انتوا عارفين وزي ما اتكلم عنها اينشتاين. الزمن عند الأرض غير الزمن عند مارس، غير الزمن عند جوبيتر، غير الزمن في كواكب أخرى. ده حاجة من الحاجات اللي هنتكلم فيها على فكرة، لأن دي حاجة أكيد. من الزمن ومعجزة الزمن. دي حاجة من الحاجات اللي أنا طبعا اتفرجت عليها. أنا بتفرج كتير على دكتور مصطفى محمود، الله يرحمه، على العلم والإيمان. ملهمي وأستاذي، وكان ليا الشرف والفضل إن أنا عشت مع الراجل ده فترة كبيرة جدا من حياتي، وليا الشرف إن أنا بترأس دلوقتي قسم الفلك في الجمعية الأم اللي أسسها كواحد من أقدم أقسام الفلك أو يمكن هو الأول في الوطن العربي. اشتغلت معاه قد إيه؟ قعدت معاه من سنة 99 لغاية ما توفاه الله سنة 2009. 10 سنين من واو 10 سنين من النجاح الحمد لله يعني. كان ليا مصطفى محمود، كان ليا الشرف والفخر الحقيقة يعني. ناس كتير هتبقى يعني الموضوع ده هيغيظهم جامد ان انت اكيد بيحقدوا عليك عامة. يعني تجارب وقصص كتيرة جدا يمكن. وانا يازك وقمر ومصطفى محمود واحدة من الحاجات الغريبة. طبعا مصطفى محمود معروف من كتاباته ومعروف من العلم والإيمان جدا، انما على المستوى الشخصي الناس ما لمستش ده غير من الحلقات او غير من الكتابات. وانت في الكتابة لك بتطلق لخيالك العنان عشان تتخيل شخصية الكاتب او شخصية الرواية او شخصية المؤلف. يعني مصطفى محمود انا شفته في الحتة بتاعت الفلك اكتر يعني، اما كنا بنرصد مع بعض. فهو كان جاب تلسكوب، واحدة من احلامه زمان انه كان يشتري تلسكوب، وكان في معرض بيتعمل في مصر لشركة كارل زايس، دي كانت اكبر شركة مصنعة للتلسكوبات في التلسكوبات بقى وقتها. كان ساعتها تلسكوبات في الأربعينات والخمسينات. فضل يحوش فلوس في بداية حياته عشان يشتري تلسكوب. بعدين اشترى تلسكوب وبعدين أهدى للجمعية ده التلسكوب الكبير اللي احنا بنرصد بيه حاليا يعني.
فكنت بحضر هو معاه. الرصد ده يعني معلش Observation انت بتقول في- بنرصد مع بعض، يعني بنقعد نبص في التلسكوب Exactly. عشان نشوف اكزاكتلي أوكي. بتبص بقى على الحاجه اللي انت هتبص. فانت كنت تتخيل او بص على مصطفى محمود والتفاعل بتاعه والرياكشنز بتاعته وهو بيبص مثلا على جوبيتر، مم. كان بيتغنى فيه يتغزل. يعني شوف مثلا حلقات كوكب زحل ساترن، لما كان يشوف الرينجز بتاعت ساترن كان يقعد يقول له الله انت جميل جدا يا ساترن، انت كوكب عظيم، حلقاتك دي انا اتمنى الناس كلها تشوفها يعني. فهو كان الفلك بالنسبه له مش مجرد علم وحسابات ومعادلات، اكتر من انه كان غزل فن. فانا يعني طب بيعاكس أخدت الكواكب جدا جدا بحلقاتها وحاجاتها واقمارها. طب انت عمرك شفت اصلا، ايه عمرك جربت تبص في تلسكوب شفت آه. اي حاجه بجد؟ والله بجد والله والله يعني تعال اقعد هنا. في عندي برضو واحد في، انا عايش في امريكا، في واحد صاحبي هناك في امريكا عنده عامل زي جروب كده كبير برضو بتاع بياخد الناس يتفرجوا على بالتلسكوبس ويقعدوا يتفرجوا على النجوم وكده. كانت واحده من الحاجات التحديات على القصه بتاعت التلسكوب. دلوقتي الحمد لله انا عندي 11 تلسكوب، يعني منهم تلسكوبات ادفانسد جدا او متقدمه جدا في رصد الاقمار الصناعيه، الظواهر الغريبه، اكتشافات جديده يعني. وممكن نبقى اتكلم فيها وذين الحلقه انه الناس دلوقتي مش شرط او مش بالضروره يبقى متخصص في علم الفلك او متخصص في الاستروفيزيكس او الفيزياء الفلكيه عشان يكتشف كواكب. استاذتي العظيمه في كليه العلوم جامعه القاهره استاذه شاهيناز احمد يوسف، دكتوره شاهيناز مكتشفه حوالي 9 كواكب وسمتهم من كايرو 1 لغايه كايرو 10، من كايرو 1 في كواكب دلوقتي إيه القاهره. ده؟ ومحدش يعرف الكلام ده يعني. فدلوقتي اي حد يقدر يعمل اكاونت على الويب سايت بتاع ناسا وياخد البيانات اللي جايه من اقمار صناعيه معينه ويقعد يتعلم ازاي يعمل لها اناليسز، ولما يعمل هذا التحليل للبيانات اللي جايه يقدر يكتشف كواكب، والكواكب دي تسمى باسمه. ايوه بس حضرتك قلت الدكتوره اكتشفت 9 كواكب. اكتشفت 9 كواكب مظبوط. يعني ايه بقى؟ ما هو في كواكب غير الكواكب بتاعتنا. حلو، احنا في بدايه الحلقه اتكلمنا على انه الشمس دي نجم متوسط العمر، نجم في شباب لسه في شبابها يعني في عمرنا تحديدا. الشمس مظبوط. بيدور حواليها كام كوكب؟ بيدور حواليها 8 كواكب. ما طيب. عارفينهم. بقى لها كام سنه طيب الشمس؟ 4 مليار ونص وشويه سنه. اوكي. بيدور حواليها 8 كواكب. بيدور حواليها 8 كواكب، بس النقطه اللي انا عايز احددها انه احنا عندنا بيت اكبر اسمه الميلكي واي جالاكسي، اوكي، او مجره درب التبانه. طيب المجره بتاعتنا الكبيره اللي فيها الشمس اللي هو النجم اللي لسه متوسط العمر، في كام نجم زي الشمس؟ في تقريبا 400 مليار نجم. اوكي. طب هل هناك احتماليه انه في نجوم زي في كواكب بتدور حوالين النجوم تانية زي الشمس؟ unlimited او عدد لا متناهي من الاحتمالات يعني. اوكي. طيب ده خلى العلماء يعملوا كده كونسبت جديد اسمه الاكزو بلانت او الكواكب الخارجيه. الكواكب الخارجيه اللي هي الكواكب اللي زي الكواكب بتاعتنا بس بتدور عند نجوم اخرى في مجرتنا او في مجرات مختلفه اصلا. ولك ان تتخيل كمان انه اقرب مجره لينا احنا تبعد عننا 2.5 مليون سنه ضوئيه. اوكي. يعني وده مش بعيد، ده قريب جدا. ده يعتبر قريب جدا. آخر بس الشارع. علشان الناس اخر الشارع يعني لو حطيناه نسبيا لحاجه تانية مثلا. طيب باسل عنده عربيه، وباسل مش فاهم كلمه فظيعه بس يعني احب اوضح. هنوضح. طيب خلينا نتكلم على عربيه باسل لما جينا اتقابلنا النهارده انا شفته جايب العربيه بتاعته، فبقول له العربيه بتاعتك دي جميله جدا، العربيه بتاعتك بتمشي بسرعه قد ايه؟ الامبير بتاعها والعداد بتاعها اخره قد ايه؟ فقال لي العداد بتاعها بيبتدي من 300 ألف كيلو متر في الثانيه الواحده. يعني باسل اول ما يحط المفتاح ويدوس ستارت انجن بقى بوصل عطارد يدوس على البنزين العربيه هتمشي بسرعه 300 ألف كيلو متر في الثانيه. ده معناه انه باسل لما يقرر يروح القمر هيروح القمر بعد ثانية، ولما يقرر يروح للشمس هيروح للشمس بعد 8 دقايق تقريبا، ولما يقرر يروح لأقرب مجرة لينا اللي هي الميلكي واي جالاكسي هيمشي بسرعة عربيته اللي هي 300 ألف كيلومتر في الثانية الواحدة بعد 2.5 مليون سنة. طب شطح خالص وعايز يروح لحافة الكون
هيروح بعد 13.7 مليار سنة. وعشان ده كده بعربيته. وعشان كده 2.5 مليون سنه يعتبروا مش بعيد قوي. زي ما انت قلت يا كريم بالظبط، هي مسافة قليلة جدا او مسافة صغيرة جدا مقارنة بالمسافات الشاسعة بالنسبه لهم يعني بالنسبه لهم فوق. مش اصل انت بتقول مش انا بالنسبة مش فاهم، للجونة مثلا. انا مش عايز افصل ومش عايز اقاطع بجد وعايز اعبر عن مشاعري. بس هو بيقول لك 2.5 مليون سنه ضوئيه، فانت بتقول له مش بعيد يعني. تعال نبص للنجوم عشان تبقى اسهل. طيب فاحنا نرجع اللي خلانا بنتكلم في الحته بتاعت الجالاكسي الثانيه والاندروميدا جالاكسي. بالمناسبه اسمها اندروميدا جالاكسي، او في العربيه في اللغه العربيه يعني بيسموها مجره المرأة المسلسله. واول من اكتشف هذه المجره بالنظر، هي بتبان بالعين المجرده، تقدر تشوفها بعينك المجرده، عالم عربي مسلم اسمه عبد الرحمن الصوفي. ده اول من شافها واول من رسمها واول من قال انه في مجره شبه المجره بتاعتنا، او شبه الانترستيلر داست اللي احنا عايشين فيه. فاللي خلانا نروح نتكلم على القصه بتاعت المجره، هل في كواكب تانية او في كواكب تانية. الدكتوره اللي اكتشفت 9 كواكب بالظبط. ينفع حد يكتشفهم، ينفع حد طبعا زي ما قلت عدد الكواكب احتماليه وجودها لا متناهي. فاي حد شاطر يعرف يذاكر فيزياء كويس، يعرف يستخدم الكمبيوتر بتاعه كويس، يقدر يدخل ياخد البيانات دي، يعمل لها تحاليل ببرامج معينه، ويكتشف اذا كان هناك كواكب اخرى او لا. يعني اكتشفتها على الكمبيوتر، مش شافتهاش. لا ما اتشافتش بالعين المجرده، بس هي ليها طريقه. لا مش عين مجرده، ما شافتهاش بالتلسكوب. لا مش بالتلسكوب طبعا. انت بتتكلم دلوقتي التلسكوب الوحيد اللي يقدر يشوف الكواكب الاخرى البعيده جيمس ويب، ده لسه اللي هو طلع دلوقتي. بس هي اكتشفتها مش داتا يعني انتوا ما شفتوهاش. حسابات اكتر، حسابيا تحليل بيانات. ماشي يعني انا ممكن اكتشف أكيد. لو دخلت على طب انت اكتشفت كوكب هتسميه ايه؟ بيصة. محروس زي الاخ. تمام. This podcast is powered by VU, a mart in an app. تعال نبتدي بقى بحاجة كمان الناس كلها أنا عارف إن هي مهتمة بيها جدا، أنت اتسألت السؤال ده 4 مرات قبل ما تخش أصلا تبتدي. أكيد. النيزك اللي احنا فتحنا بيه الحلقة وما جاوبناش على السؤال. مش كده، عايز أرجعنا تاني بقى. تمام. النيازك، الناس خايفة إيه هو النيزك؟ طيب احنا علشان بس نتكلم على النيزك، احنا عندنا فيه 3 حاجات. في حاجة اسمها الميتيورز اللي هي الشهب، وفي الميتيرويد وفي الميتيرويد. يعني في شهب وفي نيازك وفي المذنبات. ايه القصة؟ معلش انت الثانية والثالثة كانوا اخوات قريبين من بعض. إيه بقى؟ طيب خلينا نفصل. ميتيرويد وميتيرويد. ميتيرويد بالتي وميتيرويد بالدي. اوكي ماشي. فالشهب ففي عندنا شهب وفي نيازك وفي الكوميتس اللي هي المذنبات. اوكي. طيب الارض بتدور حوالين الشمس صح؟ مرة كل قد ايه تعمل دورة حوالين الشمس يا باسل؟ ايه باسل؟ هو باسل سرح فاحنا بنرجعه تاني. طيب حوالين الشمس، انا كنت عارف المعلومة دي. الارض عندها كام دورة؟ عندها كام روتيشن؟ بتدور حوالين نفسها بالظبط. مرة كل وهي بتلف حوالين الشمس. اكزاكتلي. مرة حوالين نفسها مرة كل 24 ساعة ومرة حوالين الشمس كل 365 يوم وربع. في دورة الأرض حوالين الشمس في كواكب تانية بتدور حوالين الشمس، مظبوط ولا لا؟ مظبوط. طيب في اوبجكتس تانية أو في أجرام سماوية تانية بتدور حوالين الشمس. الأجرام السماوية التانية اللي بتدور حوالين الشمس ممكن نسميها كويكبات، هو ملحقش يبقى كوكب، أصغر شوية. في حاجة تانية اسمها مذنبات اللي بيسموها في التاريخ النجمة موديل. ايه النجمة موديل دي؟ والموضوع ده very interesting او ممتع جدا ان احنا نتكلم فيه بشيء من التفصيل علشان نعرف ايه النيزك اللي بيخبط الارض. فالمذنب ده عبارة عن كور رأس كده كبيرة من الغاز والصخور الصغيرة والماء المجمد، وبعدين بيبقى وراه ديل او 2 تيلز، ديلين كبار جدا يعني بتمتد مسافتهم مليارات الكيلومترات. المذنب ده او الكومت ده بيدور برضه هو حوالين الشمس، ليه دورة مشهورة جدا او ليه اوربت معروف جدا، وليه مدة حسابية معروفة نقول انه عمل دورة قد ايه. اشهرهم اكيد سمعتوا عنه مذنب هالي، ده اللي بيعمل دورة كل 76 سنة وبيتشاف بالعين المجردة في السماء. فلما المذنب ده الكومت ده في دورته حوالين الشمس يقرب من الارض جاذبيتها عالية، وورا الديل ده صخور كتير، فالارض بتعمل ايه؟
بالجرافيتي بتاعتها او الجاذبيه العاليه بتشد البقايا بتاع هذا الكومت او ده معناه ان هذا. هو طلع من التراك بتاعه وطلع لا من هو ماشي في التراك بتاعه بس هو قرب من الارض. يعني الارض مش ضخمه معنى قرب من الارض دلوقتي يعني. علشان المدار بس قصدي ده في اول لفه يعني. في اي لفه بس هو في بوينت او في نقطه معينه هيقرب من الارض. النقطه دي احنا بنبقى عاملين لها حسابات ومعروفه. اوكي خليك معايا شويه لا عشان نسهل الموضوع. الدنيا واصله كريم. فلما قرب من الارض جاذبيتها عاليه راحت شده الصخور دي. ايه بقى اللي بيحصل؟ الصخور دي بيتراوح حجمها من حبه الرمله الصغيره لصخور بالاطنان. فلما بيخش الصخره الصغيره تخش تتحرق. جوه الارض الله ينور عليك تحتك بالغلاف الجوي تولع. فاحنا بنسميها الميتيور شاور او الشهب. طيب او الشوتينج ستار. الشوتينج ستارز مظبوط. طب لما يقع على الارض بنسميه ايه؟ بنسميه نيزك. طيب الصخره اللي تقع على الارض بيكون دي طفى لحد ما وصل الارض ولا يكون لسه؟ هي كبيره فولعت فوق واحترقت فوق ولسه فيها بقايا عماله تقع في الارض. تمام. لما بتقع في الارض خلاص احنا عارفين انه ده نيزك. طبعا في حاجه اكبر من النيزك اللي هي الكويكب. الكويكب ده لو خبط الارض بالسلام زي هو ده كان أرمجدون بالسلامه الارض بالسلامه كل حاجه مع انه كويكب يعني. كويكب بس خد بالك هو جاي بسرعه 33,000 كيلومتر في الثانيه على سبيل المثال. فسرعته ضخمه جدا وحجمه ضخم فالاحتكاك والكويكب ده بيبقى اصغر من كوكب الارض. اصغر بكتير بس ده ممكن يدمر. تتكلم طبعا. بس ممكن يدمر كوكب الارض. وده اللي حصل في العصر الجليدي اللي حصل في انتهاء الديناصورات. ما هو في كويكب خبط الارض. قد ايه يعني كويكب ده معلش؟ اللي خبط الارض ولا يعني يعني زي بتاع يعني بتكلم ب 2 طن مثلا يعني. وفي حاجات اكبر طبعا يعني. في حاجات 2 طن ده 2 طن ده يعني تعالى مثلا نقارنه مقطوره يعني ولا ايه؟ كونتينر مثلا كبير زي مثلا في وده الهواء. يدمر العالم. لو اكبر منه طبعا يدمر العالم. والقوه التدميريه في الكويكب مش في الامباكت بتاعه مش في الصدمه بتاعته. القوه التدميريه انه لما بيخبط بيطلع لاير من الغازات تعمل كده زي اتموسفير حوالين الارض يمنع الاكسجين يمنع كانه بيخرم الارض يعني. بالظبط. يمنع كمان انك تشوف الشمس. فده بيحصل عصر جليدي وده اللي خلى وهو ده اللي حصل. اوكي. الغريبه بقى انه القمر عليه كميه نيازك بتخبطه يعني وما زالت اكتف لغايه عشان كده مخرم زي الجبنه. الله ينور عليك. فلما تشوفه على فكره انا مش بتريق انا لا بس على فكره هو صح قوي والله هو صح. ايوه حقيقي القمر بتبص عليه من التلسكوب تنبهر يعني. بس فلما بتلاقيها بقى على الارض خليني بقى اقول لك معلومه كده غريبه شويه. بتيجي اكسبيديشنز من بره مصر تحديدا من كوريا وتحديدا من روسيا وروسيا اكتر. فرحلات تيجي زي رحلات استكشافيه. مستخبيه. مش استكشافيه. ليه مستخبيه؟ بيجوا فين؟ يجوا الصحراء المصريه. تعرف الصحراء المصريه. تعرف انه مساحه مصر اغلبها صحراء. صحراء غربيه وصحراء شرقيه. والصحراء الغربيه اكبر بكتير جدا من المساحه المأهوله على وادي النيل وعلى الدلتا وعلى جانب وادي النيل. الناس دي بتعمل ايه؟ الناس دي بتطلع تدور على النيازك. الله، هو انت ممكن تطلع تدور على النيازك؟ ينفع تطلع تدور على النيازك. طب ده حجر انا لقيته في الرمله يعني هيفيد بايه؟ لا هيفيد بكتير. اولا في احجار النيازك دي جايه من كواكب. يعني على سبيل المثال في احجار بتبقى جايه من القمر فنعرف نقول ده نيزك قمري. السورس بتاع النيزك ده بتاع الحجر ده بتاع القطعه الصخريه دي جايه من القمر او جايه من المريخ المارشن روك. بتبقى حته من القمر او حته من المريخ بالظبط. كأنها طوبة طلعت منها. الله ينور عليك. حلو الوصف. كأنها طوبة فعلا طلعت وقعدت ماشية في أوربت لغاية ما قربت من الأرض قامت الأرض شفطتها. مظبوط. تمام. ولكن هناك نيازك أو قطع صخرية فيها ممكن تلاقي فيها تيتانيوم. ممكن تلاقي فيها عناصر نادرة جدا مش موجودة في القشرة الأرضية أو ما تكونتش في الأرض. لذلك بيتراوح في بعض الأحيان الجرام من الصخور دي من $10-15 لغاية ملايين الدولارات.
تخيل. فبيجوا ينقبوا عنها. يجوا يدوروا عليها. طبعا هي بتبقى ليها شويه كده كاركترستكس او شويه صفات ينفع تتشاف بالعين المجرده وينفع تتبعت للمعمل ويتعمل لها اناليسز معينه. طب واشمعنى بيجوا مصر؟ كنت لسه هسأل نفس السؤال. علشان انت الصحراء كتير. انت الصحراء بس مساحه شاسعه الكره جدا. الارضيه الكره الارضيه بتلف حوالين نفسها. تمام. ايوه. كل 24 ساعه. تمام. يعني بتقعد تعمل كده صح؟ اوكي. وتلف حوالين الشمس كل كام يا كريم؟ 365 يوم وربع. وربع. الله عليك. اوكي. فهي مش شرط ان هي تنزل في الصحراء بتاعت مصر اللي هي قد كده في نص الكره الارضيه. ممكن تبقى هي كانت ملفوفه ناحيه استراليا. طبعا في بتقع في استراليا وفي بتقع وفي حاجات بتحترق في الجو. بس ليه مصر تحديدا؟ مصر وسلطنه عمان. المساحه بتاعت الصحراء عندك زي ما قلت هي شاسعه. فانت يوم ما الصخره دي هتقع على الرمله. فانت لو طلعت في الرمل ودورت هتلاقي. بعكس لو وقعت مثلا في النيل او وقعت في البحر لا يمكن توصل لها. بس هي ما بتروحش للرمله دي، بتبقى صدف. هي بتقع في كل حته في العالم. بس في الرمله انت الرمله فأنت قصدك اكتشافها سهل اكتشافها اسهل وهي واقعه في الرمل. اكزاكتلي. مظبوط. اوكي. فاحنا عندنا رمله كتير فبيبقى الاكتشاف تاخد الاغرب. طبعا المعلومات اللي احنا بنقولها دي قد تكون اول مره الناس تسمعها صح. هو دي اول مره انا اسمعها طبعا يعني. تمام. انا اول مره اسمعها برضه مع اني ليا في الفلك جدا. انا فلكي يعني. بس الفلك. واحده من المحميات الحديثه في مصر محميه اسمها جبل كامل. سمعتوا عن محميه جبل كامل؟ لا. طيب. المحميات في مصر منتشره والناس عايز يعني اشكر من البرنامج الناس القائمين على المحميات الطبيعيه في مصر انهم ناس بيساعدونا جدا في ان احنا نعمل اوبزرفيشن ونرصد ونعمل الارصاد الفلكيه بتاعتنا. اوكي. فمحميه جبل كامل دي بتختلف ايه؟ في محميات طيور، في محميات تراث مش عارف طبيعي، في حاجات كتيره. انما محميه جبل كامل دي مختلفه جدا. ليه مختلفه جدا؟ كل شويه اخبط البتاع ده نيزك. براحتك. ما ده خلي بالك بس عشان ممكن يبقى فيه نيزك. تاثير النيزك. طاقه النيزك. المحمية اعلنت محمية سنة 2009 لانه المحمية دي اسمها محمية نيزك او بيقولوا عليها محمية نيزك جبل كامل. ايه بقى محمية نيزك جبل كامل دي؟ دي عبارة عن كريتر او فوهة نيزكية. في نيزك خبط المنطقة فعمل فوهة ضخمة جدا. اعتقد حفرة يعني ايه فوهة؟ مظبوط. الحفرة دي اعتقد عمقها حوالي 500 متر والديامتر بتاعها او القطر بتاعها 2 كيلو ونص. طب ايه المشكلة انه نيزك يخبط؟ ما اكيد في نيزك بتخبط وبتعمل ومش عارف ايه. احنا قلنا مصر فيها صحراء بنسبة كبيرة جدا. الصحراء دي فيها كثبان رملية اللي هي الساند ديونز. لما النيزك بيخبط درجة الحرارة بتاعت الامباكت او درجة الحرارة بتاعت التصادم تبقى قوية جدا، توصل لملايين الدرجات المئوية. فبيسيح الرملة، بيصهر الرملة وبعدين يكون إليمنت جديد. الإليمنت ده اسمه الجرين سيليكا أو السيليكا الخضراء. وده عنصر أو حجر أو روك ملهاش وجود بصورة طبيعية في سطح الأرض. ده لازم بس ليها بطريقة تانية غير طبيعية. بالظبط. لازم يحصل امباكت النيزك للرملة وبعدين الرملة دي تسيح أو تنصهر وبعدين تكون الجرين سيليكا. طيب أنا بس أكمل لك الغرابة في الموضوع فين. واحدة من الحلي أو المجوهرات اللي كانت موجودة في القلادة بتاعة توت عنخ آمون في النص. الناس ممكن تسيرش وممكن نبقى نحط لهم في اللينكس حاجات. إنه الجرين سيليكا توت عنخ آمون عرفوا الجرين سيليكا واستخدموها كحجر كريم في القلادات وفي القناع بتاع توت عنخ آمون. واو. ده مش كده وبس. ده السنة اللي فاتت ناشونال جيوغرافيكس أفرجت أو أكدت في ساينتفك ريسيرش إنه الخنجر بتاع توت عنخ آمون ده مش معمول من ميتال أرضي، مش من معدن أرضي. بالظبط. ده نيزك جاي من الفضاء، من الأوتر سبيس أو من الفضاء الخارجي. والقدماء المصريين عرفوا إنه ده نيزك. وإزاي ده تحديدا يعملوا لواحد من أشهر الملوك في الحضارة المصرية القديمة الخنجر بتاعه من معدن جاي من الفضاء الخارجي، إلى إنه الجرين سيليكا تقدس وتتعرف إنها حاجة من الأحجار الكريمة أو من الحاجات اللي متكونتش في القشرة الأرضية أو سطح الأرض وتستخدم كواحدة من الحاجات بتاعة التزيين. كل ده من إيه؟ كل ده من أثر
الخبطه بتاعت التصادم النيزك. بتاع النيزك. فالتصادم بتاع النيزك مش بالضروره يبقى حاجه تخض، وان كان طبعا في الاغلب حاجه تخض جدا وحاجه ممكن تودي الكوارث، ويوميا في نيازك بتعدي وفي مذنبات بتعدي واحنا عارفين طبعا، وما زلنا بنستكشف منها حاجات كتيره جدا يعني. زي ما قلت لك القصه بتاعت محميه جبل كامل دي اعلنت محميه سنه 2009. طب ما قبل 2009 ازاي قدماء المصريين عرفوا الجرين سيليكا وعرفوا النيازك؟ ادي واحده من العجائب، واحده من الغرائب الحقيقه. دي واحده من مليون بتاع الفراعنه. حاجه تانية عايزه يمكن اضيفها، التقويم. احنا عندنا تقويم قمري معتمد على القمر اللي هي السنه الهجريه، وعندنا التقويم الميلادي اللي هو معتمد على حركه الارض حوالين الشمس اللي هم ال 12 شهر. اوكي. ولكن لما نيجي نطلع مركبه فضائيه احنا لا هنعتمد على التقويم القمري ولا هنعتمد على التقويم الميلادي، احنا هنعتمد على حاجه اكبر او حاجه اعم شويه. هم عندهم وقتهم بقى هناك. بالظبط. صح. اكزاكتلي. فقدماء المصريين كانوا عندهم تقويم اسمه التقويم النجمي او تقويم معتمد على النجوم. واحده من الحاجات العجيبه جدا في الحضاره المصريه القديمه، النجمه دي كانت مقدسه في كل الحضارات، مش يمكن الحضاره المصريه بس، ودي النجمه الوحيده اللي ذكرت في القران باسمها يعني بعد الشمس. يعني ذكرت الشمس وبعدين ذكرت نجمه اسمها الشعره اليمانيه او سيرس. الشعره اليمانيه او سيرس دي ألمع نجمه ممكن تتشاف بالعين المجرده، وبتتشاف الايام دي بوضوح وبسهوله. لو الناس طلعت بالليل وبصت في اتجاه الشرق هتلاقي نجمه عماله بتتلألأ بتعمل سباركلينج كده لونها ابيض، هي دي نجمه الشعره اليمانيه. الوقت اللي بتظهر فيه النجمه دي قبل الشمس مباشره كان بيحصل ظاهره بنسميها احنا الشروق الاحتراقي. ممر تخيلي في الهرم الأكبر، هرم خوفو، باصص ناحية الشرق. أول ما إضاءة نجمة الشعرة اليمنية تخش الغرفة الرئيسية أو غرفة الدفن جوه الهرم الأكبر بتحصل حاجتين، يحصل فيضان النيل ويحصل بداية السنة الزراعية عند الفراعنة اللي هي بيزد على التقويم النجمي أو بيزد على مين؟ على نجمة الشعرة اليمنية. واو. الحاجة الأغرب برضو انه الهرم الاكبر في ممر باصص لاتجاه الشمال. اللي قاعد جوه الغرفه بتاعه الدفن بتاعه الملك جوه الهرم الاكبر، وانا طبعا انا لا اعتبر انه الهرم ده غرفه دفن ومقابر والكلام ده كله، انا اعتقد انه الهرم ده مرصد فلكي متكامل انا معاك بشكل عجيب جدا يعني. إيه، تعتقد ولا لا تعتقد؟ انا اعتقد وبشده يعني. ان هو مش طبعاً. مقابر. لا يمكن بأي حال من الأحوال يعني. حسابات الهرم الأكبر القاعدة بتاعته بتشاور الاتجاه الصحيح بنسبة 100%. اللي قاعد جوه غرفة الدفن دي أو الغرفة الرئيسية في الهرم الأكبر وبص من الممر في الاتجاه الشمالي يشوف نجمة واحدة فقط لا غير. النجمة دي اسمها بولاريس أو نجمة القطب الشمالي، والنجمة دي اللي بيشاور ليها الأكس بتاع الأرض، ودي النجمة اللي احنا بنحدد منها الاتجاهات. الغريب إنه المحور بتاع الأرض بيغير الأنجل بتاعته كل 26,200 سنة تقريبا. يعني بمعنى آخر عشان نوضح للناس ونسهل، الأرض بتشاور لنجمة، النجمة دي مطرحها ما بتحركش، كل النجوم بتشرق وبتغرب إلا النجمة دي ثابتة في مكانها لمدة 26,200 سنة. بعد 2000 سنة تقريبا النجمة دي هتتغير وهتبقى نجمة تانية. لما أنا عملت الحسابات بتاعة الهرم الأكبر والكوردينيتس بتاعته والسيميليشن، لما النجمة التانية دي اللي هتتغير وهتبقى اللي هي النجمة بتاعة القطب الجديد للأرض، اتضح انه برضو الهرم هيشاور للنجمة الجديدة. فلا يمكن بأي حال من الأحوال ده طبعا أنا مش اعتقاد، متخصص. ده مش أنا بقول لك ما هو في مدارس كتير في الهرم. أنا مش متخصص. طب وإيه اللي يمنع ان هو يبقى مقابر أنا قبل يعني بتهيألي إن الحاجة واحدة من المدارس إن الناس ابتدت دلوقتي تقول إن ممكن يكون هو مش مقابر، إن هو عشان ما لقوش أصلا حاجة جوه، يعني ما لقوش في الآخر موميات جوه، ما لقوش يعني هو ما لقوش حاجه تثبت 100% ان دي مقبره. دي المدرسه، بس انا مش عارف، انا يعني مش عارف الصراحه انهي مدرسه، طبعا لا صح كلها ثيوريز بالظبط. بس وكل ما بيبصوا فيه، وانا عارف برضو ان في واحده ثيوري تانية ان هي مصدر طاقه، في ناس بتقول ان ده مصدر طاقه وان ده اللي كان البروجكت اللي كان نيكولا تسلا شغال عليه، ان هو ازاي يطلع طاقه من تحت الارض ببلاش. مظبوط. ففي مدارس كتير. مظبوط. ودي واحده من المدرسه منهم اللي انت كنت بتقول عليها، بس كلها مش مؤكده، مفيش حاجه مؤكده طبعا. حدش ياخد احنا خد بالك برضو في مدارس كتير. احنا الموضوع
دايما بنتكلم بالعلم، او دايما بنتكلم، وده اللي خلاني جيت معاكم النهارده، ان احنا بنتكلم scientific based او كلام علمي، بعكس القصص المنتشره الاخرى يعني. فانا احييكم الحقيقه التناول العلمي بشكل قوي جدا الحقيقه. والله بنحاول. عندي سؤال بقى أكيد. علمي. اتفضل. دلوقتي القمر فيه خرام من النيازك، تمام. والارض في الصحراء بندور بننقب عن النيازك، وفي المحميه بتاعت جبل كامل في قلت فهوه فوهه نعم. في فوهه كبيره جدا، نعم. 500 متر في 2 كيلو فاضيه. مظبوط. هو النيازك بتروح فين؟ الاحجار ولا اللي عمل الخرم ده راح فين؟ ما احنا قلنا الناس بتنقب وبتطلع ايوه يعني وبتدور هو شال يعني ال 500 متر في 2 كيلو ده كله في ناس اخدته. الحقيقه ما عنديش معلومه مؤكده على قصه جبل كامل، بس في احيانا كريترز مثلا او فوهات في امريكا بتبقى ما زالت الاحجار بتاعتها موجوده في سلطنه عمان. قصدي هي ما بتدوبش مع الوقت مثلا يمكن. او حاجه لا. يعني ده بيبقى لا، وبعدين بتبقى البقايا بتاعته بتتناثر، بتروح حتت كتير، فبقايا موجوده الا لو هناك عنصر بشري هو اللي تدخل وخدها، انما هو ستيل بيبقى موجود ما بيتحركش. اوكي. زي الديد فالي او طب وعلى القمر بقى ايه؟ القمر علشان ما عندوش جاذبيه الحاجه ما فبيخبط ما بتتحركش، بتبقى موجود يعني. ممكن يخبط كام خبطه، وهو لو من الانفجار بتاع الامباكت ساح او داب او وات ايفر اللي حصل، خلاص ده تبخر يعني راح. اوكي. انما بقايا بتبقى موجوده. طب والجرين سيليكا دي لسه موجوده عندك واحده؟ عندي بكام؟ عامله كام يعني جرام؟ لا عندي كذا. عامله كام النهارده دي؟ عندي 2 أو 3 تقريبا. لا هي حاجه لا تقدر بمالي. ده مسجات جو لقيت مسخوط يعني هبعته إيه ده؟ لك. لحظة، ده لا يقدر بمال. لا. طب وانت عندك ازاي لقيتها يعني، ولا حد اهداها لك؟ يعني مثلا واحدة من الحاجات اللي أهدت لي برضو قطعة حجر من القمر، والجرين سالك حد أهداها لي. مظبوط. انت عارف طبعا انت في كام واحد هيحاول يسرقك بعد الحلقه دي. انا بس خايف الحلقه دي تعمل مشكله. هو مش ممنوع يبقى معاك صح؟ لا حاجة انت هي انت لو شفتها في الارض مش هتعرف تفرق ما بين دي حجر عادي وحجر. يعني لنا اصدقاء كتير جدا في الواحات البحريه كمان عندهم الجرين سالك. ما بتتباعش؟ لا ما بتتباعش. اوكي. بس ادعوكم ان شاء الله طلعنا الصحراء مع بعض في ليله رصد فلكي، بس تدعي يعني. احنا عندنا دعوه كده غريبه شويه واحنا طالعين الصحراء، ونقول يا رب تبقى ليله سود. الله، كل ما دي تسود حاجه اكتر هتشوف اكتر. تسود اكتر بالظبط. دي حاجه مبشره جدا يعني فانت تدعي لو دعيت وطلعت ليله سوداء ودعوتك يعني. استجابت. شجعتني ان انا اطلع معاك يعني الحقيقه. اكلم امي اقول لها والنبي ادعي لي النهارده تبقى ليله سودا على دماغي. الجرين نهارك سالك. اسود بجد. اطلع الصحراء يا بابا بجد. طب رجوعا بقى تاني للحته الفراعنه القدماء المصريين، وكان ازاي كانوا ماشيين على التوقيت النجمي، وان التوقيت النجمي ده ليه حسبه مختلفه. تمام. هل ده بيتطبق لحد النهارده وهم مثلا بيطلعوا صاروخ مثلا؟ هو الصاروخ ده بيروح للجالكسيز وبيروح للكواكب وبيروح لا هو احنا لسه لغايه دلوقتي ابعادنا ما خرجناش بره حدود المجموعه الشمسيه. ماشي. فعلشان نطلع في حدود المجموعه الشمسيه طبعا لازم الحسابات تبقى مختلفه يعني. فالحسابات بتبقى مختلفه عن هل بيستعملوا نفس التوقيت النجمي ده ولا بيستعملوا حاجه بيبقى تانية؟ عندنا ريفرنس، بس مش نجمه الشعره اليمنيه، نجمه تانية بنختارها، وهي دي الريفرنس عندنا في الكالندر او في التايمينج ده. وهل بيضطروا ان هم يغيروا يعني؟ هل اللي انا عايز افهمه ان هو بيبقوا شغالين على سرعه الضوء يعني؟ هل بيظبطوا السرعه بتاعه الصاروخ ان هو يوصل للقمر مثلا؟ هل بيحتاجوا يعملوا اي تغييرات؟ هو احنا السرعه لسه ما وصلناش لسرعه الضوء، لانه دي حاجه تجن طبعا يعني. حاجه تجنن يعني، مش تجن كمان بس يعني. انا بقيت اي حاجه تقولها يعني تمام يعني بقيت جن بقى عفاريت هنخش في حاجات انا تمام. اينشتاين كان حط المعادله بتاعه E equal MC square. تمام. ان احنا لو وصلنا لسرعه الضوء هنتلاشى من كتله الطاقه طبعا. فاحنا مش هنقدر نوصل لغايه دلوقتي بسرعه الضوء يعني. فالسرعات والتايمنج لما نتكلم على القمر جنبنا يعني احنا بعربيه بس هنوصل له بعد سنه. هل في فرق فعلا في ايه؟ يعني المفروض في فرق في التوقيت
مش انا بالتالي في فرق حاجه بسيطه صح من ايه لايه؟ بين- من لو إيه؟ عبال يعني لو انا بصيت للقمر دي حاجه فظيعه طبعا. القمر مش هتلاحظ اختلاف شويه. لحظه السؤال بس ما تفهمش، انتوا فهمتوا بعض انا فاهم. لا. هو ما عرفش يقول حسيته السؤال وانت حسيته ما فهمتش شويه، بعد كده قلت له وبتاع، بس يعني عايزين نوضح. هل في فروق لو انا جيت بصيت النهارده للقمر؟ المفروض ان انت تعبان لما بتشوف الحاجه المفروض بيبقى في فرق وصل بسبب- السؤال ان هي تبقى النجمه ماتت او اتحرقت ممكن وهي يكون ده مش اصلا مكانها اصلا. بالظبط. ربنا بيقول فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم. تمام. صدق. انا لما بطلع ببص على نجمه انا مش شايف النجمه دلوقتي، انا شايف النجمه من سنين. على سبيل المثال احنا معانا 2 ووكي توكي، اوكي؟ انا معايا جهاز لاسلكي وباسل معايا جهاز لاسلكي. باسل عايش على اقرب نجمه لينا، هنفترض انه انت ينفع تعيش على اقرب نجمه لينا. اقرب نجمه لينا دي بتبعد عننا قد ايه؟ 4 سنين ضوئيه. يعني لما انا اقول الو توصل بسرعه الضوء لباسل بعد 4 سنين. فباسل يقول لي الو ازيك يا عمرو عامل ايه، تجيني على الارض بعد 4 سنين. انا في ال4 سنين دي قد يكون حصل لي ايه؟ ممكن بقى اكون كبرت، ممكن اكون مت، ممكن يكون حصل لي وات ايفر ايه. فانت بتتكلم على اقرب نجمه. فاكشولي لما تيجي تبص على النجمه دي اسمها الفا سنتوري، ده مش دلوقتي، ده من 3.7 لايت يير، يعني من 4 سنين ضوئيه تقريبا. طب ما تيجي نكبر شويه، اندروميدا جالاكسي. هب ان او فرضا انه كريم عايش عند اندروميدا جالاكسي، المجره الجميله العظيمه الحلوه دي اللي جنبنا، اللي جنب الميلكي واي. المجره اللي عايز اقول لك انا من افضل الحاجات اللي صورتها في حياتي المجره دي. فهي اكشولي مش دلوقتي، ده انا باصص لها من 2.5 مليون سنه. طب هي راحت فين؟ هي اختفت؟ هي موجوده؟ الله اعلم. هي ممكن تبقى فتحوها ملاهي دلوقتي مثلاً. اصلا، تبقى بالظبط. غيرت البيزنس ما بتاعها. هي دي الفكره، كان في حاجه قديمه جدا يعني. انها بعيده. فده معناه ان احنا برضو لما بنشوف القمر بنشوفه متاخر. القمر ثانيه فمش فارق. طب الشمس الشمس 8 دقايق وربع. 8 دقايق 8 دقايق وربع. فانت لما شايف الشمس دلوقتي ده مش ده شمس حصل دلوقتي، ده شمس من 8 دقايق. حصل من 8 دقايق. مظبوط. لانه الضوء خد الوقت 8 دقايق علشان يوصل لك. مذاكر على فكره انت كريم. طب ايه ابعد نجمه بنشوفها بعد قد ايه؟ هو مش ابعد نجمه، يعني ابعد حاجه اللي هي حدود الكون 13.7 مليار سنه ضوئيه. 14 مليار سنه يا خبر. ايه ابعد نقطه وصل لها الانسان؟ مش اللي احنا المراكب الفضائيه اللي بنبعتها دي بتبقى فاضيه، يعني احنا رحنا القمر لا خرجنا بره حدود المجموعه الشمسيه. يعني وجابوا من في- مارس برضو سامبل. في مركبه طلعت سنه 79 ودي لسه ماشيه في الفضاء، يعني مش متابعها قوي، ما اعرفش، بس لا اعتقد بقول لك إنه فيها ناس. فيها ناس. لا احنا لسه ما وصلناش المريخ في ناس. بس المريخ مش جابوا سامبل من غير احنا في 2 سبيس ميشنز دلوقتي على المريخ. بس هو ده التارجت بتاعهم دلوقتي. هو ده الهدف، آه. ان احنا وصلنا للقمر دلوقتي، احنا عايزين نوصل ان احنا طب احنا عايزين نعمل مستعمره على المريخ، و2027 المفروض انه اول انسان، طبعا ايلون ماسك عايز يطلع اول ابولو انسان بقى وبتاع. 372 مثلا. ايوه بالظبط. ما زالت القصه بتاعت المريخ دي اول مستعمره للبشر هتتعمل، بس دي مش راوند تريب، يعني انت One تروح way. بلا عوده. تروح وتقعد هناك لان احنا هنعرف نوديك مش عارف نجيبك عشان البنزين. علشان حاجات كتير. يعني الموضوع طبعا مكلف ماديا جدا. الموضوع عشان تعمل مستعمره، واحنا عايزين نعمل مستعمره وتكبر، فانت عندك كل الامكانيات عشان تطلع الميشن، عشان تطلق المكوك اللي هيطلع يودي الناس. طب معلش عندي اخر بجد، بس عشان متصل بالسؤال اللي هو كان بيسأله بتاع اللي هو ان القمر ثانية بعربيتك لا سرعة الضوء. سرعة الضوء. اوكي. بس القمر بقى لما المركبة الفضائية بتتحرك من الارض لحد ما يوصل بياخد قد ايه في وقتنا احنا؟ بوقتنا احنا 4 ايام حاليا، 4 ايام. ومارس 6 شهور. اوكي 6 شهور. 4 ايام ل6 شهور. اه فده محتاج اعدادات هائله طبعا. لانه فرق طبعا. مجنون. انت متخيل ان انت رايح مكان ما فيش بشر، انت ما تعرفش اصلا في فضائيين في aliens. طيب كل شيء ممكن. طب سلام عليكم يا جماعه.
طبعا قريت اكيد عدى عليك الكتاب بتاع الرجاله من المريخ والسيدات من الزهره. اه صح. اه طيب ليه بقى؟ ليه؟ ليه بيقولوا دايما الرجاله من المريخ والنساء من الزهره يعني؟ عشان جايين من حته، يعني جايين من حتتين مختلفين خالص يعني كفكر يعني ده اللي انا فهمته يعني. وضح لي طيب. وانا ارجع لك ليها بحاجات ضحك شويه يعني. ليه فلكيا احنا بنشبه النساء من الزهره يعني من فينوس؟ انت عارف انه فينوس ده شبه الارض حجما وقريب من الشمس يعني. فهم بيشبهوا ليه. انا ما قريتش الكتاب الحقيقه وما اعرفش ليه. لا هو الكتاب ما فيهوش اي حاجه يعني ما فيهوش حاجه فلكيه، ما فيهوش حاجه كده فلكيه. هو كتاب رومانسي وكده. احنا زي ما قلنا من شويه ليه القمر عليه فوهات كتيره جدا؟ عشان القمر ما عندوش غلاف جوي. فما عندوش غلاف جوي اي حاجه هتدخل هتخبط. احنا طبعا ربنا حامي الارض بحاجتين: غلاف جوي ومجال مغناطيسي اسمه فان ألين بيلت او حزام فان ألين. حاجه عظيمه جدا شبه البصله كده يعني. دي الارض اهي ومحوطها مجال مغناطيسي عامل كده بالظبط. المجال المغناطيسي ده بيحمي الارض من الاشعاعات الضاره اللي جايه من الشمس، والاتموسفير بتاع الارض بيحمي دايما القصه بتاعت النيازك اللي هتقعد تخبط فينا دي. القمر ما عندوش. فالاضعف حتتين في المجال المغناطيسي دول عند القطب الشمالي وعند القطب الجنوبي. لذلك يقول لك السنه دي في ظاهره اسمها الاورورا او الشفق القطبي. الناس اللي ساكن في امريكا فاكيد سمعت عن القصه دي. الناس بتسافر في الشتاء اسمها اللي فوق دي، فنلندا، مش عارف السويد، الكلام ده ليه؟ علشان بتظهر الحاجات المتلألئة بالليل اللي هو النورثern لايتس والحاجات الله ينور عليك. الاخضر ده جاي منين؟ الاخضر ده جاي علشان في بلازما وفي تشارجد بارتكلز، جسيمات مشحونة من الشمس. المجال المغناطيسي بتاع الارض بيمنعها، فاضعف حتة في المجال المغناطيسي ده ناحية الشمال، فبتعدي منها تحتك بالغلاف الجوي تتفاعل معاه وتظهر لنا النورثern لايت دي. طيب هرجع بقى للحته بتاعت الغلاف الجوي عند الزهره فينوس. اوكي، احنا لما بتمطر على الارض بتمطر ايه؟ المطره بتاعتنا بتمطر ايه؟ ميه صح. عند انا بقيت خايف من اسئلتك عامه، بقيت خايف اقول ميه يطلع مثلا ارانب، بتمطر ارانب شوربه. يعني انا دلوقتي في حته حاسس ان انا جاهل فوق الخيال، فانا بقيت اخاف من انا مش هجاوب على اسئله تاني يعني. لازم تجاوب الحقيقه بجد يعني. بتمطر ميه نار. الجو عند فينوس او كوكب الزهره تقلباته فظيعه جدا عجيبه. فين بتمطر ميه نار؟ كوكب الزهره. اوكي. الكوكب متقلب، كوكب مش ثابت. زي دايما المرأة متقلبة، المرأة مش ثابتة يعني. ممكن تبقى تضحك معاك دلوقتي وبتاع مش عارفه ايه، وبعد شوية تقلب عليك تطلع عينيك يعني. فالمطر على سطح الكوكب بتاع فينوس او كوكب الزهرة سلفريك اسيد. تخيل انت بتمطر حمض كبريتيك ومركز مية نار. الحاجة التانية الاتموسفير بتاع فينوس عبارة عن كربون دايوكسيد او ثاني اكسيد الكربون العادم بتاع السيارات. الكوكب اللي يمكن الوحيد اللي عليه اكتيف فولكانوز، عليه كميه براكين نشطه بشكل بشع. لذلك كل ما نبعت مركبه العمر الافتراضي بتاع المركبه لا يتعدى 3-4 دقايق والبراكين تلتهمها يعني. فده نبذه بس عن الكواكب في المجموعه الشمسيه شكلها ايه. فانت ليه هتروح لمارس؟ ليه مش هتروح لفينوس اللي قريب منك؟ مش تروح لفينوس لانه ما ينفعش تبقى فيه حياه. المريخ شبه شويه الارض، بس الرحله بتاعت المريخ مكلفه. انت هتتكلم على 6 شهور وعلى ما تعمل مستعمره وعلى الاكويبمنت والاجهزه والمكوك اللي هياخد الناس، وما عندكش حاجه ترجعهم، فهي وان واي تريب. طبعا عندي سؤال بقى الحته دي قبل ما نخش في حاجات تانية. هو الفضائيين راحوا فين؟ ما انا عشان كده بقول لك. هو انا عندي انا سالت لان احنا كنا بنتكلم واتفقنا ان احنا بنتكلم بطريقه علميه. اكيد. فالطريقه العلميه دي يعني limit is the sky، صح؟ يس. فانا كنت بسال بجد، بس انت رايي الشخصي يعني انت رديت، انا كنت مستني رد ولا هو ده هي بس لا، الرد على بتاع حته الفضائيين شويه موضوع مختلف يعني. في راي شخصي وفي راي علمي. الراي الشخصي انا اعتقد انه في حياه اخرى بشكل مختلف عن اللي احنا عارفينه. علميا حتى هذه اللحظه ما عندناش دليل يقول ان احنا في حياه.
طيب اللي خلانا دخلنا الحته دي سؤالك هو احنا وصلنا لفين؟ احنا طلعنا مركبه، المركبه دي حطينا عليها من كل لغات العالم، وحطينا عليها شكل الرجل وعليها شكل المراه على سبيكه ذهب، ودي ما زالت ماشيه في الكون لغايه دلوقتي وعدت حدود المجموعه الشمسيه، لعلها تقابل كائنات فضائيه او حياه ذكيه تقدر تانتراكت معاها وتعرفها. دي القصه بتاعت احنا ليه اتكلمنا على مارس وليه اتكلمنا على فينوس، واحنا وصلنا حدودنا لغايه فين من سنه 79 لغايه دلوقتي، وهي ماشيه ومتواصلين معاها، انما ما احتكتش باي حضارات مختلفه. امال ليه رايك الشخصي فيه؟ تريليونات النجوم في الكون، واكتر من تريليونات النجوم، وعدد لا نهائي من الكواكب. لا يمكن بأي حال من الأحوال أنه الكوكب الأرض هو الكوكب الوحيد الصالح للحياة. لا يمكن. ما أنا بقعد بالليل وأنا بصور فتخيل بعينك المجردة تقدر تعد 5000 نقطة مضيئة، بتلسكوب صغير تقدر تعد 1,000,000 نقطة مضيئة، تلسكوب أكبر شوية تقدر تعد 1,000,000,000 نقطة مضيئة. المليار نقطة مضيئة دي كواكب وأقمار ومجرات وسدم وحاجات فعلا لا يمكن للعقل أن يتخيل. جايز قدراتنا العلمية شوية ما قدرناش نتوصل. هل هي حضارات ذكية؟ هل هي حضارات أقل منا ذكاء؟ بس باللي بيحصل على كوكب الأيام دي أعتقد إن هي حاجات أكثر ذكاء مننا بكتير. أعتقد إن هم شايفيننا. ده رأيي الشخصي. ممكن تبقى واو. لا هو على فكرة أنا رأيي زيك بالظبط. لأن زي ما أنت قلت الحجم والتريليونات من الكواكب، وغير كده كمان فرق التوقيت. انا موضوع فرق التوقيت والزمن ده بيعمل لي جنان. ان زي ما احنا قلنا ده القمر اللي هو هنا في فرق 8 دقايق. مظبوط. دي ثانيه، القمر ثانيه، الشمس معلش الشمس 8 دقايق. الشمس ولا كانت مارس؟ لا مارس 4 شهور 6 شهور سوري. فان الشمس فرق 8 دقايق، وان كمان فكرة ان انا ببص على حاجة وانا بشوفها في وقت تاني خالص، وفي نجوم كتير، كل الفروقات الزمنية مع الحجم. الفروقات الزمنية ما هو تعريف الزمن. الزمن ده معضلة مش لاقيين له تفسير اصلا. وانا كنت حابب اسال في كده عشان نخش في الحتة دي. الحتة دي لما اجي اقول لك انت سنك كام تقول لي انا عندي 30 سنة. طيب 30 سنة دي نيجي نفسرها علميا تقول لي اصل انا السنة تحسب انه الارض لفت حوالين الشمس مرة فاللي هي 365 فهي دي سنة. تمام. طب ما بالك بانه في كواكب اليوم بتاعه اطول من سنته. يعني لو انت عايش يوم اطول من السنة لانه هو هيلف حوالين الشمس، بيلف اسرع من دورانه حوالين نفسه. فينوس في كواكب تانية دورانها حوالين الشمس اطول بكتير جدا من الارض. فانت تفسيرك الزمني لكلمة سنة هو ايه؟ ده يوم ارضي او سنة ارضية. يعني تخيل ان انت لو ليك توأم، وده اللي نشوف فيلم انترستيلر، واتولدتوا في نفس اللحظة وانت عشت على الارض ووصلت 60 سنة، واخوك اللي اتولد معاك في نفس اللحظة سابك وراح عاش على كوكب جوبيتر مثلا، واتقابلته بعد 60 سنة. هو هيبقى يرجع لك اصغر لانه توقيته هناك على جوبيتر، او ده فرضا لو يقدر يعيش على جوبيتر، يعني مش نفس التوقيت او الحقبة الزمنية او الفترة الزمنية ليك على الارض. فالزمن نسبي. زي كما اينشتاين جه حط الريلاتيفيتي او النظريه النسبيه، هي حتى من اسمها نسبيه. ما ينفعش اقول انت طولك وعرضك وارتفاعك على كوكب الارض كذا الا لما اقول الزمن معاك. فالزمن بقى البعد الرابع. احنا كان عندنا 3 ابعاد، بقى دلوقتي عندنا بعد رابع. وبعدين عندنا حاجه اسمها السبيس تايم او الزمكان. لازم ادخل الدايمنشنز ال3 دول مع الزمن عشان نعمل حاجة اسمها الزمكان. لازم الزمان والمكان يتحدوا مع بعض فيطلعوا بالظبط. الموضوع بتاع الريلاتيفيتي والزمان ده عايز حلقة او ممكن نبقى نتكلم عليه في مرة تانية، لانه ده هيجنن المتابعين جدا جدا جدا. هو مجنن المذيعين فتمام. المتابعين اكيد هيتجننوا معانا. ايوه. طيب دلوقتي بقى في موضوع غالبا انا يعني متخيل ان هو كل الناس هتهتم بيه بالذات السيدات. انت برجك ايه؟ انا الموضوع ده ايه علاقته؟ انا ايوه برجك ايه صحيح؟
انا قلت 15/8 بقى، خلي الناس تتخيل احنا اوكي. تمام. انا مش هقدر اتخيل لانه انا 17/9 عذراء، مش عارف قبل عذراء ايه انا 2/7 سرطان. إيه اللي في النص. يعني لو في اي سيده في المكان هتعرف. اسد. اسد. 15/8 اسد. اسد. صح، انت 15/8 اصلا. لا مؤاخذه. ايه علاقه الابراج بالفلك بقى؟ عشان في دكاتره بيطلعوا في التلفزيون، او يعني ناس بتطلع في التلفزيون تبص كده تقول لك انت النهارده هتعمل 1400 جنيه. 1400 جنيه. وجاي لك في الطريق حصان ابيض هتركبه وتروح الجامعه، يعني حاجات كده. ايه علاقه الابراج بالفلك؟ تمام. هو مبدئيا في استرونومي وفي استرولوجي. الاسترونومي اللي هو علم الفلك، الساينس اللي بيدرس الكواكب والمجرات والانترستيلر ما بينهم والقصه دي. الاسترولوجي مش علم، اللي هو مرتبط حظك اليومي يعني. طبعا ده المؤثر جدا، وده الناس دايما يقول لك ايه النهارده الخبير الفلكي هيتكلم عن الاحداث وعن طبعا الكلام ده مش كلام علمي يعني. ده مش علم اصلا. انت بتقول استرولوجي، ده مش علم خالص. ما ده ايه بقى؟ هو تقدر تقول هو واخدين شويه من علم الفلك. بمعنى ايه؟ انه الشمس ليها اوربت او ليها مدار او ليها حركه، فبتدخل جوه كل برج. يعني ايه جوه كل برج؟ طيب احنا مبدئيا عندنا حاجه اسمها ابراج في علم الفلك، اللي هي الكونستليشنز. 88 برج. تمام. ال 88 برج دول الاشهر فيهم 12 برج اللي هم معروفين، اللي هم الاسد والسرطان. طب هم ليه احنا مسمينهم اسد، وليه مسمينهم الكانسر، وليه مسمينهم عذراء؟ علشان هم شكلهم في السماء الاشكال دي. يعني الاسد تيبيكالي لو انت طلعت في السماء اليومين دول تحديدا، وبدايه من الساعه 10 بالليل بصيت ناحيه الشرق، هتشوف الكونستليشن بتاعت الاسد هي شكلها اسدي. بصيت على كانسر هو سرطان. تمام. بصيت على الجدي هو شكله الثور شكله تورس، شكله تور فعلا. طب ليه في اشهر ال 12 برج، او هم دلوقتي اكشولي بقوا 13 مش 12 يعني؟ لانه دي الشمس اللي بتمكث فيهم. الشمس بتخش جوه كل برج، بتقعد شهر وتدخل، يعني تدخل من يوم كذا تخرج يوم كذا، اللي هم احنا بنقول ايه، مواليد برج الاسد من يوم كذا ليوم كذا، مواليد برج الكانسر من يوم كذا ليوم كذا. فدي الحته اللي واخدينها بتوع الاسترولوجي من الفلك، من معلش الشمس بتخش جواهم ازاي؟ مش فاهم. بيبقى الباك جراوند بتاعها البرج ده. اوكي. يعني بتعدي يعني. ايوه الخلفيه بتاعتها هي الكونستليشن دي او البرج ده. حلو قوي السؤال ده. طيب دي الحته بتاعت الفلك. تمام. دي الحته العلميه. انما الحته اللي مش بتاعت الفلك انه ايه بقى، انا هوضحها لك برضو عشان الناس تبقى متخيله وانتوا عندكم فكره الموضوع جاي منين. قسموا، وده من للعرب اللي هم عملوا الكلام ده، الكواكب لنوعين: كواكب نحس وكواكب سعاده. تمام. فنقول مثلا ده الاسترولوجي، ده ليس له علاقه بالفلك، بس انا هجيبها لك شويه تاريخيا. جه الموضوع ازاي؟ لانه هو معتمد جدا على حاجتين، شيئين. الحاجه الاولانيه statistics، احصاء. هو الموضوع مش محطوط اعتباطا، يعني الناس كتير مهتمه بيه يعني، فلازم ندور ولازم نجيب اصل الموضوع. الحاجه التانية التاريخ، يبقى statistics وتاريخ. طيب يقول لك انه الكواكب في منها نوعين: كوكب نحس وكوكب سعاده. كوكب زحل كوكب نحس. فلما كوكب زحل يبقى موجود في برج الاسد في اليوم ده، متوقعين انه مواليد برج الاسد يحصل لهم حاجات. ايه هي الحاجات دي بقى؟ بيحطوها في المطلق. تمام. ده الاسترولوجي، هو مش بيزد على ساينس. طيب انا ليه بتكلم فيه، او ليه بحاول اوضحه لك؟ لانه اكتر احتماليات. انا اسف، احتماليات. ماشي. هقول لك ليه. لانه كان في 2 مشهورين جدا اسمهم اخوان الصفا. اخوان الصفا عملوا كتاب اسمهم اخوان الصفا وخلان الوفا. دول من اشهر المنجمين على الاطلاق في الحضاره العربيه والاسلاميه. راحوا، معرفش الخليفه مشهور، اعتقد الخليفه المنصور او مش متذكر اسم الخليفه الحقيقه.
وفندوا له احداث هتحصل بالحرف. الناس دول كانوا ماثماتيشنز، كانوا استرونومرز، يعني عندهم البيزك العلمي بتاع علم الرياضيات وعلم الفلك وعلم الاحصاء وحاجات كتير جدا. ده انهي عصر؟ اعتقد العصر الاموي، مش متذكر العصر، بس انا يعني قلت اسمهم اخوان الصفا وخلان الوفا. اوكي. فقالوا له انه انت ابنك هيموت في حرب، وبعدين هتسجننا، وبعدين هتخرجنا من السجن وهتعمل لنا مرصد، فاحنا بنأثر عليك، بنقول لك أثر الطرق دي واعمل لنا المرصد اللي احنا عايزينه. بما هم كانوا فلكيين لكنهم كانوا عندهم دراية بالتنجيم. فخدهم من هنا، راح سجنهم بالفعل، وابتدى الحرب. كان ابنه اسمه إبراهيم، ودخل الحرب وابنه توفى واتسجنوا بالفعل. وبعدين راح خرجوا وعملوا أكبر مرصد كان في العراق وقتها، في الكوفة. فمن هنا جاية الحتة بتاعت الأسترولوجي أو الحتة بتاعت التنجيم. هم معتمدين على الحاجات البيزكس أو الحاجات الأساسية في علم الفلك، واخدين بقى الحتة بتاعت الإحصاء والحتة بتاعت الإيه بتاعت التاريخ. هل ده معناه إنه كلام علمي؟ لا. هل أحيانا يصدف أو يصدق؟ أحيانا كتير بيتلاقوا مع بعض وتحصل حاجات. يعني على سبيل المثال الأحداث اللي بتحصل على كوكب الأرض الفيصلية أو المحورية أو القوية جدا مرتبطة في السماء بحاجات. ده تاني بأكد إنه ده مش علم، إنما إحنا بنتكلم على أحداث تاريخية أو إحصاء. مرتبط ظهور المذنبات اللي إحنا كنا بنتكلم عليها في أول الحلقة عند الناس بتوع التنجيم بأحداث فظيعة على كوكب الأرض. يعني ميلاد السيد المسيح ظهر مذنب في السماء، فلما حتى إحنا دلوقتي بنحتفل بالكريسماس، أكتر حاجة بتقول فلما ظهر نجم السماء. نجم السماء ده اللي هو المذنب، الكومت اللي احنا اتكلمنا عنه في الأول، ده لما ظهر اتولد سيدنا المسيح أو اتولد السيد المسيح. ميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظهر النجم أو ظهر المذنب. خد بقى أحداث 2019 كان اكتشف مذنب الكومت اللي هو بتاع أبو راس وحواليه وراه تيل قوي طويل جدا وقوي واخد مساحة كبيرة جدا من السماء. اكتشف سنة 2019 كومت اسمه نيو وايز، وأعلن في العالم انه في مذنب ظاهر جدا في السماء يرى بالعين المجردة. فأي حد مهتم بالرصد الفلكي أو بالتصوير الفلكي يطلع يصور. واقتنست الفرصة أو قلت دي فرصة عظيمة جدا. عملت الحسابات بتاعتي وقعدت منتظر لغاية ما الكومت ده أو المذنب ده يبقى aligned على منطقة الأهرامات. وخدت العدة ورحت علشان أصور، وبالفعل صورت صورة، وكانت واحدة من أفضل الصور في العالم للمذنب اللي هو اسمه نيو وايز على هرم خفرع. وانتشرت الصورة انتشار النار في الهشيم زي ما بيقولوا. بعد ما ظهر المذنب ظهرت، احنا زي ما بقول مرتبط بأحداث قوية جدا على كوكب الأرض، ظهرت الكوفيد كورونا. فهل ده يعني ليه انت السبب يعني في كورونا؟ لا, لا مطلقا. هل هو ليه علاقة يعني بالعلم؟ لا، بس احنا بنتكلم من منظور تاريخي ومن التنجيم. ففي النهاية أنا آسف، ألخص القصة بتاعت الأسترولوجي ملهاش تأثير على الإنسان. الكلام اللي بيتقال إنه الكواكب هتأثر عليك وعلى بس ناخد في الاعتبار الحتة بتاعت الإحصاء، الحتة بتاعت التاريخ، ونقرأ التاريخ كويس. يعني برجك اليوم اللي كان في الأهرام ده ملوش علاقة بالنجوم للتسلية. أصل النجوم ما يعني موجودة من احنا الفترة احنا بنعيشها 80-90 سنة 100 سنة، بس بتكلم على مليارات السنين، مش تأثر على الإنسان. واللي هو انت سرطان اصلا انا جدي يلا نتجوز، ده برضو دي الحتة اللي انا كنت هسألك فيها. يعني انت اللي انت قلته دلوقتي والتاريخ والإحصائيات او الإحصاءات في حاجات متشابهة دي كلها تمام، بس هل ده نفسه بيتطبق برضو؟ ده مش على اليوم بقى. انا بتكلم على علميا الشخصيات في تشابه، ده تجربة برضو مجرد يعني تشابه. طبعا. اوكي. يعني مواليد برج الأسد طبعا ما ينفعش، انا مش عارف، بس احنا بما ان احنا بودكاست فهتكلم على التجارب الشخصية. يعني واحدة مثلا من الحاجات اللي حصلت لي انا شخصيا، كنت مسافر دولة عربية في مؤتمر وبتاع، وحد من الناس اللي هم شغالين في التنجيم دول قال لي ما تسافرش. فقلت له ليه ما تسافرش؟ قال لي عشان انت مش مسافر مؤتمر، انت مسافر لحاجة تانية. فقلت له لا انا تسافر ليه يا عم؟ مؤتمر. مؤتمر يعني.
بس فسافر ما تسافرش، سافر ما سافرت. والدنيا باظت. بس هو قال لك يعني ايه اللي هيحصل وكده؟ قال لي تفصيلا. طب ما ده مش ده لازم ده رعب بس بقى. كون ان انت راجل علمي مش معناه ان انت راجل بتشتغل في الساينس او شغلانتك هي الساينس، معناه ان انت تبقى جامد او صالد او ما عندكش. لازم اي حاجه تعدي قدامك تاخدها في الحسبان وتاخد بالك منها جدا يعني. ايوه يعني الاسترولوجي او الابراج ده حقيقي ولا مش حقيقي؟ نوت ساينس، مش علم. بس في ناس تجارب بتنجم بقى. الشخصيه. انت اكيد شفت الست بتاعت كاس العالم دي؟ شفت دي؟ لا. الست قالت لك انه في دوله عربيه هتصعد للمربع بتاع كاس العالم. بس ما اكيد في 1000 غيرها قالت كرواتيا هتصعد. لا وهتلاقي كل كاس عالم غالبا هتلاقي واحده بتقول كده بس يعني عشان المره دي عملناها مثلا. طب انا عندي سؤال بقى يعني خلاص انا هفضل انا ما بامنش بالابراج بصراحه وهفضل ما امنش مع ان انا كنت هبتدي اصدق اصلا مع ان انت ما بتامنش برضو بس انا كنت هبتدي اصدق من طريقه كلامك العلميه. بس انت قلت حاجه في النص ان انت رحت عند الاهرامات وصورت الكومت النيزك وعند خوفو اخذت احلى صوره من احلى الصور اللي في العالم للنيزك ده حقيقي. دي حاجه هوايه شخصيه ولا دي انت مثلا هو الموضوع ابتدى من ايام دكتور مصطفى محمود وعلاقتي بيه وانا من زمان نشأتي شويه. انا نشأت في قريه في الصعيد وكنت محظوظ انه كانش في كهرباء طول الوقت. انت طول الوقت بالليل باصص فوق. بالنسبه لك محظوظ بالنسبه بقيه القريه يعني جحيم. بالعكس يعني الناس عندك حق بس انا كنت محظوظ لان انا كان بيتنا على النيل على طول وما بتعملش اي حاجه، ما عندكش اي نوع من انواع الرفاهيه غير ان انت تقعد على النيل او تقرا. اسمها ايه القريه دي؟ اسمها الشيخ فضل. وسميت شيخ فضل لانه مدفون فيها الفضل بن العباس ابن عم النبي عليه الصلاه والسلام. اجدع ناس اهل الشيخ فضل يا جماعه. ثانك يو حبيبي. بس كنت بالليل بقعد ابص فوق. والدتي كانت بتسالني هو ايه دي. والدتي كانت حافظه المواعيد بتاعه الميتيور شاور بالتفصيل. شو من يوم 13/8 ل 16/8 15/8 بالتحديد هنشوف النجمه موديل، هنشوف الشهب ايه. فكنا نقعد نبص على الشهب وكنت بقت عندي الباشن بتاع ان انا عايز اشرح لها، عايز اتعلم فلك علشان اشرح لها. الى ان التقيت دكتور مصطفى محمود الله يرحمه وابتديت شويه بقى المدارك تتسع في القصه دي. وكان بالنسبه لي القوه في ان انا اتعلم تصوير فلكي. فتعلم تصوير فلكي. التلسكوبات حاجه معقده جدا، غاليه جدا فوق الوصف يعني. فكان التحدي بالنسبه لي ان انا اعمل تلسكوب. فعملت اول تلسكوب بايدي وطلعت بيه رصدت بيه كسوف الشمس. عملت ايه؟ تلسكوب. يعني تلسكوب اللي هو الجهاز اللي انت بتستخدمه. انا عارف تلسكوب. اخترعته يعني؟ اخترعته from A to Z. من المرايه والكوتنج بتاع المرايه. يوتيوب ولا ساعتها ما كانش فيه يوتيوب؟ اكيد كان في كتاب. فانت ماسك كتابين 3 كتب تحديد. هو كتاب واحد بس 3. ايوه بس تلسكوب ولا زي ايام مدرسه لما كنا بنجيب علبه جزمه ونجيبها كاميرا ونحط فيها مرايه. عايز تاخد الاغرب يعني. التلسكوب ده طلعت رصدت بيه كسوف الكل للشمس سنه 2006 من هضبه السلوم في حضور عظماء العالم حاصلين على نوبل والرئيس مبارك وقتها وكل الدنيا كانت موجوده. وانا حاطط التلسكوب بتاعي اللي هو بالمنافيلا المانيوال ده. والراجل بتاع نوبل ساب التلسكوبات البروفيشنال وجي يبص عندي يعني قال لي هاو كم يعني انت عامل ايه؟ انت مجنون يعني. واو. طب لو انا عايز اطلع عندي فضول ان انا اشوف الحاجات دي. عاملين كوميونتي كده اسمه استرو تريبس على فيسبوك وعلى انستجرام. ده اي حد انترستد ان هو يجوين، عايز يبص للسماء، عايز يتعلم، عايز يعرف، يقدر يروح يطلع معانا يعني. اوكي. بنروح طبعا مجموعه يعني كده هو بيشترك معاهم وبيطلع اماكن كتير جدا. الفيوم. عايز اقول لك كمان حطيت على انترناشونال دارك سكاي. ده موقع نون بروفيت اورجانيزيشن. انه مصر فيها طبعا. ما تخليني اكلمك على السياحه الفلكيه. يا ريت. خبر ابيض على الموضوع. بتاخدوا ناس بقى في الفلك بتاخدوهم لفه؟ مصر زي ما قلت لك من شويه انه مساحتها اغلبها صحراء. اغلبها صحراء معناه انه الجو جاف جدا.
يعني ما بتهزرش زي اوروبا يعني. عدد ايام السنه اللي السما صافيه فيها 302 يوم من اصل 365. فده مديلك 300 يوم السما عندك صافيه في الصحراء. ده بالليل يعني؟ بالليل هي ممكن إنه- ليه ما تبقاش صافيه؟ سحاب يعني؟ مفيش سحاب. مفيش سحاب مفيش بالليل. سحاب ومفيش غبار ومفيش. تتخيل انت اوروبا اصلا عدد الايام السما بتبقى صافيه فيها في اوروبا ما تتعداش شهر مثلا. بس ايه علاقه ده بالصحراء؟ علاقة ده بالصحراء بقى انه احنا نوع السياحة اللي اسمه السياحة الفلكية ده مشهور جدا في العالم. التورست اللي بيطلع يصور او بيطلع يرصد هو مش هيجيلك. هوضحها لك. الناس اللي جاية تعمل سايت سينج في مصر بيجي يعمل ايه؟ يطلع الاهرامات، يطلع الغردقة، يطلع دهب، يطلع الكلام ده كله، اخره بيقعد اسبوع 10 ايام صح؟ السائح الفلكي بيطلع مينيمم يقعد شهر ونص شهرين في المكان. ده بيتابع بقى investigation. الدوره كلها اللي بتحصل فوق بقى. بالظبط. لانه هو ليله واحده مش كافيه. انا مثلا على سبيل المثال اندروميدا جالاكسي دي عشان اصورها رحت قعدت في الصحراء لوحدي 5 ليالي. لسه مصور صوره اسمها الهارت نابيولا ده. الهارت نابيولا ده قعدت 6 ليالي ما بعملش اي حاجه غير بالليل قاعد باصص فوق واحط العده واصور. فالسائح الفلكي او الراجل اللي جاي يعمل سياحه فلكيه مينيمم هيقعد عندك شهر ونص. شهر ونص هيصرف فيها فلوس قد ايه؟ متوسط كده على دراسة انا عملتها $2000 which is انه رقم كبير جدا. مصر ليه مميزة في ده؟ علشان الصحراء السما صافية، الجو جاف. الصحراء انت بتسألني صحراء عشان الجو جاف. فده مفيش بيفرق رطوبة. ان هي يخلي اللي انت شايفه الدنيا- واللي بترصده هو accurate. مش زي مثلا تروح عند البحر ممكن تلاقي الرطوب. فيه الرطوبه. الله ينور هو عليك. معلش السؤال تافه طبعا بالنسبه الله لعلم ينور. الفلك. بس هو يعني احنا لما كنا بنطلع سينا مثلا نروح الكامبات اللي هي ما فيهاش كهرباء اصلا زمان دي، تمام. كنا بنشوف كل حاجه اصلا بالعين المجرده مظبوط. بطريقه فظيعه. لما تبقى في المدينه من كتر الانوار اللي حواليك والحاجات ما بتشوفش بالظبط. كويس. هل ده له علاقه برضو بانه ولا ده عشان تلسكوب فمالوش دعوه؟ ده علشان التلوث الضوئي. في المدينه في تلوث ضوئي. اوكي. اللايت بولوشن ده مضيع لك الحاجات. بس ده بيفرق في التلسكوب في حاجه؟ طبعا. يعني التلسكوب ما يعني ده سبب برضو من الاسباب ان احنا بالظبط. بنطلع الصحراء. مظبوط. طب هل بس- في صوره مثلا، اي صوره انت عملتها حاجه زي وكاله ناسا او كده مثلا خدوها؟ انا أو استعملوها. وكاله ناسا شاركت حوالي اعتقد داخل على 30 صوره شاركتها منك انت؟ صور انا صورتها 30 صوره؟ لسه الاسبوع اللي فات ده وبيدفعوا بقى فيها فلوس؟ مطلق. انا نفسي واحد يا ناسا يعني يا ناسا في ايه يعني؟ بتستعملوا صور الراجل قول لهم يعني؟ خلاص يا عمرو، ما انت معاك جرين سيليكا يا عمرو بقى خلاص. وكالة الفضاء الأوروبية يعني أنا كنت ما ننهبش مبسوط بوكالة الفضاء الأوروبية إنها تشارك صوري أكتر من ناس، لأنه وكالة الفضاء الأوروبية بتكتب بالعربي. يعني تقول لك مرحبا هذه الصورة من مصر وبتاع، فحاجة عظيمة يعني. الصورة بقى بتاعت المذنب اللي هو كان فوق خفرع ده، تمام. انا صورت، عملت حساباتي وحطيت العده وصورت، روحت نمت وكتبت كده صوره للتاريخ على السوشيال ميديا خلاص. وصحيت الساعه 5 علشان ايه اشارك الصوره دي. بقى شاركت الصوره اللي انا ما تخيلتوش انه شاركت فين؟ على انستجرام وعلى السوشيال ميديا. ماشي. فلقيت واحد عنده كده بتاع 10 مليون فولور على انستجرام يعني، داخل يقول لي از ات وان سنجل شوت؟ الصوره دي صوره واحده ولا متركبتها صوره واحده؟ قال لي طب تمانع ان احنا نشير الصوره دي مع الكوميونتي؟ فقلت له لا، تشاركوها فين؟ قال لي هنشاركها في ناشونال جيوغرافيكس. فقلت بقى انت بتهزر يعني وبتاع. فقلت له ده بجد؟ قال لي فقال لي انت عارف انه المذنب ده اللي هو نيو وايز ده اخر مره ظهر فيها كان امتى؟ قلت له هو ظهر قبل كده؟ طبعا احنا بنضحك يعني. قال لي اخر مره ظهر فيها كانت لسه حجر الاساس بتاع الهرم بيتحط، كانش لسه اتبنى الهرم، وانت محظوظ ان انت صورته فوق الهرم، لانه مش هيتصور بعد كده ولا هيتكرر الظاهره دي بعد كده ويرجع مكانه غير بعد 6300 سنه تقريبا. طب اديني الصوره، انا هظبط لك ديل. اصل انت بتقوله ده يعني حاجه مهمه جدا يعني. حقيقي. بس فجاه الصوره نزلت من هنا ونزلتها ناشونال جيوغرافيكس وذا وورلد ات نايت وهيلاري كلينتون، ولا الدنيا اتقلبت. هيلاري كلينتون كمان اتكلمت على الصوره. لسه وجبناك في البودكاست يعني فهي كانت الصوره وش الخير الحقيقه، وش السعاده. وانا كنتش بعمل الكلام ده لاي نوع من انواع
انك تتعرف او حاجه اكتر من انا دي هوايتي ودي حاجه بحبها جدا وعايز اشاركها مع الناس وعايز اعلمها للناس. فانت بتودي رحلات مثلا لو انا لاطفال عائلات؟ هتلاقي البيج اسمها استرو تريبس، دي هي اللي بتعمل رحلات. انما انا دلوقتي كل الوقت بتاعي يعني انا اللي بصور وبعلم الناس كورسز وورك شوبس في التصوير والحاجات دي. احنا هنحط عامه الكونتاكتس واللينكس والحاجات دي طبعا دي عشان ان شاء الله أنا اللي طبعاً. عايز وانترستد يعرف يوصل. هو هيقعد يتريق عليا بس انا عندي بنت اسمها سينا. اسمها ايه؟ سينا. بس كل حلقه اقول لهم انا باجي، احنا لما بنعمل بودكاست بنعمل حلقات حاجات انا انترستد فيها. عظيم. يعني حاجات باسل انترستد فيها وحاجات انا انترستد فيها. تمام. فطبيعي ان انا الحاجات دي ببقى عايز بنتي حاجات ببقى عايزه تخش فيها هي كمان. اوكي. فبيقعد يتريق عليا ان انا كل شويه اقول لهم انا هبعت لكم بنتي. لا اسمها جميل. فسينا جايه. انت اللي سميتها؟ انا وانا وسينا خدوني جاية. معاكم يعني، جيت على دي ومش يلا. هتاخدني معاك. يلا سبحان بينا. الله. بص بقى، احنا هنعمل سؤال على السوشيال ميديا. اوكي. السؤال ده هيبقى عن علم الفلك. اوكي تمام. ممكن يبقى سؤال من الحلقه، واللي هيجاوب على السؤال صحيح هنبعت له التيشيرت اللي ممضيه منك دي تمام. هديه ليه. وممكن بقى نبقى نقول لك عليه، ولو بعت لك وعايز ينزل معاك يعني تديله توصيه البودكاسترز. انا هحل السؤال ده في الخباثه واطلع معاك. ميرسي، نورتنا. ومش عارف ليه عندي احساس ان هيبقى في جزء تاني وتالت ورابع. عندي إن احساس شاء الله. فظيع إن شاء بالموضوع ده. الله. في حلقه كامله هتبقى عن الزمان. عن الزمكان. الزمكان. وعن في السوبرمان. تقدم. وباتمان كمان يا ريت، عشان بحبه المفضل بالنسبه لي. في تقدم الحقيقه يعني. اوكي. نورتنا مسيو عمر. شكرا، فرصه سعيده وانا اتبسطت جدا. فرصه. ملهمي اللي هتدمر الارض، ربنا يستر. النيزك دي واحده من الحاجات اللي الواحد بيقعد يدور عليها في الصحراء ويبقى محظوظ لو لقاها يعني. الابراج الحاجه اللي بيضحكوا بيها على الناس، وللاسف الناس كتير بتصدق الموضوع ده. المجره اللي الواحد بيستناها كل سنه عشان يطلع عينه في الصحراء عشان يصورها، وفي الاخر بيرجع يصور.